Bon، دابا غادي نهضر على واحد ال topic اللي هو حتى هو زوين غير باش يعاوننا في الخدمه، يعني واحد l'outil اللي غادي تعاوننا في الخدمة اللي هي strings format. يعني كيفاش انني مثلا دابا غناخذ واحد l'exemple باش انا نشرح لكم نيشان. exemple مثلا غادي ناخذ السميه، ياك؟ مثلا سميتي زكريا، voilà، سميتي زكريا. وناخذ واحد ال variable واحد اخر، الكنيه، مثلا السمية والكنيه، مثلا غيبه، voilà. donc هنايا عندي السمية وعندي الكنيه. نفترضوا انا بغيت afficher واحد ال message، مثلا زكريا غيبه développeur، مزيان، غيبه نديرها مثلا entre parenthèses، مثلا زكريا غيبه entre parenthèses. donc ال message ديالي اللي بغيت ن afficher، كنحل، هذه هي ال méthode ديالنا normal. donc كنحل les parenthèses، اول حاجة غادي نبدا مثلا بزكريا، ياك؟ ندير زائد، نحل، ندير واحد string، مثلا les parenthèses اللي بغيت ندير انا وسط منه الكنيه. donc نحلو وندير زائد، ندير زائد الكنية، وندير زائد ونسد ال parenthèse. دابا string، نسد ال parenthèse وندير زائد string développeur، voilà. donc هنايا، لا، هنايا السمية، voilà السمية. donc هنايا خديت ال variable الاولاني اللي هو السميه، غنحطو هنا، حليت ال parenthèse وهنايا سديتو، voilà، هنا سديتو باش انني ن afficher هاد السميه. donc هنايا هاد ال plus donc كتاخد ليا بزاف les strings اللي هما séparés باش انني نجمعهم في message واحد. donc فاش غادي نجي ن afficher هاد ال message، donc غادي ندير print message، voilà، غادي نشوفو شنو غادي ت afficher ليا. غادي ن lancer، voilà، كي زكريا وغيبه، الكنية دارها ليا entre parenthèses، développeur. donc هنايا هادي حقاش ساهله شويه، ولا حقاش عندي قلال، ما كيبان ليا شنو ال output كيفاش غادي تكون، ولكن صعيبه، يعني ك développeur فاش غادي نجي غادي نبدا développer واحد l'application اللي هي كبيرة بزاف وغيكونوا عندي بزاف les variables وبغيت afficher هم في message واحد، هاد ال méthode n'est pas pratique وما غادي كتبينش ليا ال output اللي انا باغي نشوفها دابا. انا باغي نشوف ديك ال résultat اللي غادي ت afficher ليا، نشوفها دابا بواحد الطريقة في الكود مزيانه. donc شنو كنخدم؟ كنخدم string format. donc هاد string format هي واحد ال méthode simple، كنبدا ب f وكنحل les parenthèses، نحل les guillemets، وكنكتب نفس structure اللي غادي ندير هنا، غير هي les variables كنديرهم وسط من les guillemets، يعني هاد ال variable غنديرو وسط من les guillemets entre هادو les bracelets. donc كندير هنايا السميه، voilà، وهنايا غادي نحل parenthèse، غنحل parenthèse وغادي ندير وسط منه، voilà، هادو غادي نسمي الكنيه، voilà، développeur. donc هنايا بنفس ال méthode، هنايا نسد هذا، هنايا خاصني نخليه هنايا، voilà. donc هنايا نفس la ligne، هادشي اللي كت afficher هنايا هو اللي غادي ت afficher هنايا، غير هنا في هاد ال méthode الثانية كتكون كيبان ليا شنو غادي ت afficher ليا، كتبان ليا، voilà، هنا السميه، الكنيه. donc غنبدل هاد ال affichage ديال ال print، غن afficher ب message جديد، voilà، غن afficher. donc ها هو زكريا غيبه. donc تقريبا نفس ال résultat، نفس ال résultat. وهنايا كيبان ليا بالضبط انني في ال output ديالي كيبان ليا شنو غادي ت afficher في string format. donc هذه méthode اللي سهله، سهل علينا حنا كمبرمجين، يعني Python سهل علينا ال visualisation ديال الكود ديالنا ونفهموا شنو ال output اللي غادي يخرج لينا.